يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمسلمات